صباح الخير النهاردة فصح يونان كلمة فصح يعني عبور بتفكرنا بعبور شعب إسرائيل وموسى النبي لأرض الموعد قاية النهاردة بتقول حولت نوحي إلى رقص لي حللت مسحي منطقتني فرحا داود النبي في المزمور التلاتين بيتكلم مع ربنا بفرح كبير جدا بيبتدي المزمور بيقوله أعظمك يا رب لأنك انت شلتني ولم تشمل بي أعدائي كل إخوتي الشمامسة عارفين أن المزمور داود بنقوله وإحنا بنلبس التونية بنقوله حللت مسحي حولت نوحي إلى رقص ألبستني فرحا معلمنا بولوس الرسول بيكلمنا عن الفرح بيقول فرحه في الرب كل حين في فيليبي في مرة من المرات ثلاث شجرات كانوا وقفين بيسبحوا ربنا كل شجرة فيهم كانت بتتمنى أمنية الشجرة الأولانية قالت أنا نفسي أبقى جميلة جدا وفروع جميلة وياخدوا الخشب بتاعي يعملوا منه صندوق يحط فيه كل ما هو نفيس وغالي يحط فيه كنز كبير والشجرة التانية تمنت قالت أنا نفسي أبقى قوية وكل اللي يشوفني يستخدم خشبي يستخدمه في صناعة سفينة لملك عظيم والثالثة تمنت وقالت أنا نفسي أكون قوية وطويلة وكل اللي يشوفني يمجد ربنا بعد سنين وسنين عد حطاب قطع أول شجرة الشجرة الأولانية قطعت لكن إدى الخشب بتاعها للأسف لنجار فلاح عمل الخشب بتاعها صندوق بس مش هيتحط فيه للأسف كنوز كبيرة اتحط فيه أكل للحيوانات ومرت سنين وسنين وجه حطاب تاني أخد الشجر للشجرة التانية أخد الخشب بتاع الشجرة التانية وعمل بيه سفينة كبيرة بس للأسف مش سفينة لملك عملها سفينة صيد هيبقى فيها سمك وزفارة والشجرة التالتة قطعوها وحطوها في مكان مشمس عشان تبقى صلبة كل واحدة من الشجر للأسف أمنيتها ما تحققتش كانوا في نواح كانوا تعبنين كانوا زعلنين جدا لكن في الآخر جتل عضرة ويوسف النجار دخلوا مزود عشان خاطر العضرة تولد المسيح فلقم السندوق اللي فيه أكل الحيوانات فحطوا فيه كنز الكنوز ربنا يسوع المسيح ومرت سنين وبعدين كبر بعد تلاتين سنة السيد المسيح احتاج سفينة عشان خاطر يكلم الشعب من عليها فكانت سفينة الصيد هي اللي يبتدي يكلم الشعب من عليها وفي الآخر بعد كم سنة جات الشجرة التالتة اتعمل منها صليب كبير وتصلب عليه رب المجد يمكن في حياتنا دايما تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن ولكن بيجي في الآخر اللي ليه سلطان على الرياح بيغير كل النواح اللي ليه سلطان على كل شيء ضابط الكل هو بيقومك من كل قبر بيديك قيامة بيديك حياة جديدة بيديك فرحة جديدة حط إيدك في إيده حط إيدك في إيد اللي ليه سلطان على الرياح هتفرح هيحول كل نوح لك هيحول كل تعب لك كل قبر هيقومك منه هيرفعك ابعد عن الأبور دايما افرح دايما عيش فرحان عيش مع كنستك كنسة كل يوم بتعلمنا كده هذا هو اليوم الذي صنعه الرب فلنفرح ونبتهج فيه افرح دايما خد رسالة الفرح قوم من كل قبر قوم من كل تعب وتأكد أن ضابط الكل هيزبط حياتك وهيغير كل الرياح لصلحك صباح الفن اشتركوا في القناة